والسبب ماشي هو الازمه، ال système تبدل والنسخة القديمة ديالك صاحبي راه ما بقاتش خدامه. واش حساب ليك باللي قرايتك غيعيشك غدا؟ اكبر غلط كيديروه الناس دابا هو كيسحب ليهم العالم غيرجع كما كان من قبل، والحقيقة هي train ديال العالم غادي بسرعة جنونيه وانت واقف في المحطة كتساين. المعادلة تبدلات والقواعد اللي كبرنا عليها ماتت. الا كنتي باقي كتفكر بالعقليه ديال هادي 5 سنين، راه عقلك حابس في الماضي، واسمح لي، كاين واحد الانقراض صامت خدام دابا في هاد اللحظه، كيطحن في الطبقة المتوسطه، والسبب ماشي هو الازمه، السبب هو واحد الفيروس مخبع وسط دماغك. هاد الفيروس سميتو الفخ الوهمي. كتسنى ال salaire كل شهر وكتسنى الوقت تبدل، ولكن العالم ما بقاش فيه الامان. العالم دابا فيه مرونة رقميه. الذكاء الاصطناعي ماشي جاي يدي خدمتك، جاي ياخد البلاصة ديال اي واحد عقله حابس. منين كتدخل لمواقع التواصل الاجتماعي وكتضيع 3 ديال السوايع في الضحك، خاصك تعرف الشركات الكبار كتصنع منك ثروه. انت ما بقيتيش مستهلك، انت وليتي هو السلعه. شحال من واحد كيقول لي: اوديع، الوقت صعابت، وانا كنقول لهم في هاد القناة فكرة وديع: الوقت ما صعابتش، الوقت طورات وانت اللي بقيتي في بلاصتك. كيفاش تخرج من هاد الفخ؟ خاصك دير واحد العملية جراحية لدماغك وسموها الخبراء الاختراق الذهني، سموها الخبراء هندسة عكسية للافكار. خاصك تمسح كاع داكشي اللي تعلمتيه على كيفاش كيتصنعوا الفلوس. اليوم الاغنياء الجداد ما عندهمش معمل وما عندهمش اي شركات بالحيوط، عندهم اصول لا مرئيه، فكرة ومهارة نادرة وقاعدة جماهيريه. الى عقلك باقي حابس غير في خاصني راس مال كبير باش عاد نبدا، راه كتكذب على راسك. راس مال ديالك اليوم هو الانتباه ديالك، والوقت اللي كتضيعو في التليفون يمكن لك تحولو للماكينه ديال الكاش. تعلم شي مهارة عليها الطلب دابا. ولكن كاين واحد الحاجز نفسي خطير هو اللي حابس 99% ديال الشباب على هاد الخطوه. هاد الحاجز هو الخوف من كلام الناس والخوف من الفشل. كتخاف دير فيديو وكتخاف دير تجارة وكتخاف تبيع خدمة وكتخاف تعطي معلومة وكتخاف تبان فاشل قدام صحابك. خليني نعطيك فكرة وديع اللي غترسخ في دماغك: الناس اللي كتخاف من هضرتهم ما غاديش يخلصوا ليك الكريديات ديالك. والفشل في العالم الجديد ماشي عيب، الفشل هو تحديث كيعلمك فين كاين الغلط. العالم تبدل، واللي غيربح هو اللي عنده الصلابة النفسية باش يطيح وينوض دغيا. ما تبقاش متفرج في حياتك تالين وانت كتشوف الناس كدير علاقات وكدير مشاريع وانت كتحسب ليهم. دابا اللعبة تفرشات والمعلومات كلهم محطوطين حداك. شنو غيدير عقلك دابا؟ العالم تبدل، واش عقلك غيتطور ولا غيبقى حابس؟ القرار ديالك. الا باغي تبدا التغيير الحقيقي ومن اليوم، اشترك في قناة فكرة وديع وخلي تعليق: انا غنتبدل. تهلا في اغلى حاجة عندك، عقلك ووقتك. اعانكم الله.